الله علينا على حسابك، لذلك استريحي في البيت لان يبي لك مشوار خاص فيه. خلاص؟ ان شاء الله. يلا ادخلي داخل. وش تقولين؟ لا انكم متعشين ومخليني. والله ما نذوق لقمة من دون الا كان كوب ماء. لا كوب ماء ولا شيء. والله الصيام من الليل والنهار. ان الله قولي الله يسامحكم، خذوا راحتكم. لا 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 ما تاخذون راحتكم. ناخذ مشويات فطاير. علمت لك لا انكم متعشين ومخلينا وتجيبون بقايا الاكل لي. لا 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 حمد الله انك تذكر الناس. عادي. تذكروني في حبة دجاجة. بركة، نعمة نعمة، نحمد الله ونشكره. ها قولي تم. انا لا عينكم تتعشون واشوفكم في السنابات، يعني لك مني. عاد الله ما نذوق عاد ونس. خلاص خلاص هذه خشمس خشمس. خلاص احب الشوف خلاص.